السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، غنشاركو معكم واحد الطريقة باش كتكاشيو الزليج باش ما يطاشاش. ان شاء الله راه درنا ليه première couche، وغادي ان شاء الله يبش شوية نعاودو ليه deuxième couche ان شاء الله باش يكون غليظ على حساب، حيت باقا الخدمة هنا، مازال التريسيان غيتقب، وهاد الارض راه داز كما كتشوفوا باش ما يطاشاش. المهم الخوت، هذه هي الخدمة حنا اللي خدمنا هنا ديال القبص. راه شاركنا معكم الفكرة ان شاء الله كيفاش باش تغطيو الزليج على حساب سميتو. وهاد la cave راه خدمناها بهاد الطريقة الخوت كما كتشوفوا كانيه. والفيديو ان شاء الله راه غندير لكم فيديو غيكون بالشرح ديالو، غتلقاوه على القناة ان شاء الله. غنبارطاجيو معكم هاد الشورت ان شاء الله باش تعرفوا الموضوع اللي غادي نهضر عليه ان شاء الله من بعد في الفيديو. ورجعنا الخوت اليوم غير باش كاشيو الزليج باش ما يطاشاش المواليه. الخوت اللي ما مشتركش في القناة يحاول يشترك باش يبقى يوصلوا.